بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا لاي واحد الاخوان كيدعموني صراحه، الدعم اللي شفتوا في الفيديو الاخر صراحة اقسم لكم بالله لا شكرا جزيلا لاي واحد كيدير like، كيشارك بالقناه، كيبارطاجي. الاخوان شكرا جزيلا صراحه، فرحتوني بالدعم. وما تنساوش الاخوان تشاركوا بالقناة باش نحاولوا نابغريديو القناة ديالنا ان شاء الله، ولما لا نبداو نديروا لايفات ان شاء الله بحول الله، نبداو نتفرجوا ensemble كاملين ان شاء الله ونتفاعلوا مع بعضياتنا. وتحياتي وشكرا لكم الاخوان. المهم البلاغة الاخوان صراحة فيه بزاف ديال المغالطات الاخوان. يعني هاد المكتبة الاخوان بصريح العبارة الناس ما غتمشي بحالها حتى 20 يونيو، بما معناه ان هاد العبات والتخربيق كامل اللي كنعيشوه دابا تحت قيادة الداهيه عالم الفضاء سي ايت منا راه غنبقاو نشوفوه حتى نهاية الموسم، باش نكونوا واضحين الاخوان. لان هادشي اللي كنعيشوه دابا حاليا انا اقسم لكم بالله الا صافي الاذهان داخت بيا. رئيس اللي بدا كيحاربك من الميركاتو الشتوي وهو كيهرس فيك، انا عارف انه غيغرق litige، انا عارف هادشي واعي ما اقوله. شي هاد الرئيس هذا غيغرقنا، وراه غرقنا بالكرارس، شي الكرارس واللي القيمة ديالهم ماشي تا كتوازي المستوى. اولهم هاد العاهة هاد الوافي هذا ابو الفتح تيو السي نبيل الخالي بوشواري. اقسم لكم دابا تخيلوا معايا الاخوان هادو غتبقى تشوفوهم حتى نهاية الموسم، واللاعبين بدون روح، كلها كيحسب راسو patron، هما كلهم عاهات غير المصرفق على خوه، لاعبين اللي ما عارفينش القيمة ديال الفريق الوداد، داك التوني ما عارفينش القيمة ديالو. صراحة المباراة الاخرى ديال الزمام راه لخصت كلشي. راه بن عبيد الاخوان، راه اخوان اللي كيدافع على بن عبيد سير اخويا راجع تا وداديت ديالك، سير راجع تا وداديت ديالك اخويا، هذاك لا يشرفني يكون حارس فريق الوداد. اش من اضافه عطانا؟ راه الاحصائيات ديالو باش ما الاخوان الناس راه ما كنظلموهاش الا بالاحصائيات، غتمشي تشوف الاحصائيات باش ما تظلمهاش. سير اخويا شوف الاحصائيات ديال بن عبيد واجي هضر معايا، راه حارس راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. باش حتى واحد ما يخرج يدافع. اخوان ما عمرك تدافع على شي لاعب، دافع على نادي الوداد ومصلحه نادي الوداد الرياضي البيضاوي. هادشي اللي خصك تعرف انت اخي الودادي، لان اي لاعب راه ملي ما كيتخلص كيمشي كيدعيك، وراه اي لاعب راه اللعابه اللي كنا الانتماء وكل شيء وراه كيمشيو يدعيو الوداد. المهم الاخوان اعطيوني الاراء ديالكم وتحياتي، وديما وداد ولا عزاء للحق.